الخير عليكم خوتي وجميع المشتركين تاعنا، مرحبا بكم على قناة وارثات. اليوم رانا 4 اكتوبر 2018. خوتي كيما راك تعرفوا سبحان الله الشهر راه يفوت، راه مشات عين كيما راكم تشوفوا معنا جهاز جيون، ولكن جيون مازال ما عرفناش 2500 ابريد، راهو بتحديث قديم هذا جاب لي واحد الكليو. ان شاء الله راح نوريكم كيفاش تعالي مر التحديث الاخير دو 17 وما نفوتوا ملف القنوات، ورايح ان شاء الله نوري لكم كيفاش تربطوا بالويفي ونفيريفيو السيرفر ديالو دروك الان بالان 77، ورايح نفيريفيو بالدو 16 ونفيريفيو بالدو 17 باش نشوفوا الحاله تاع الان ام سي بالسيرفر. ولكن رايح ان شاء الله نديرو ميم ديكودر ونشوفوا الحاله تاع الاس دي اس تاع الدونجل تاع 2500 ابريد اللي سمعنا، لانه ما جاتنيش فرصه باش نجرب ديكودر بهذا الجهاز هذا. هي جاتني فرصه راني غادي نغتنمها معاكم ونوريكم الحاله تاع الدونجل تاع السيرفر ديالو بالتحديث الاخير ولا دو 16 معليش، ونشوفوا الحاله تاع الار ام سي سبور كيفاش راهي بهذا الجهاز. على بركه الله شوفوا الحاله تاع السيرفر الان. الار ام سي سبور خوتي دخلتها الاستعدادات هذه ماشي ديالي، هذه غير راح نشوفوا الان ام سي سبور. فوالا ما كانوا حتى اي حاجه عليه، راح ان شاء الله. ولكن شفتوا معايا ما كانش عذرا. قنوات فرنسيه اخرى فواياج فرنسا هادو صحا كاين. قنوات بين سبور ما فيريفيتهمش، راح نفيريفيهم معاكم ونشوفوا. نورمالمون نديرو بين سبور ديريكتومون باش ما نبقاش نوقعو نحوسو وندورو بور غيان. على بين سبور ان راهي عندنا، يعني قنوات اخرين بين سبور ان دو تروا راهي مارش في الجيشار. هذا هو رايح الان. عذرا ماشي جيشار خوتي، ماشي جيشار، عذرا هفوه خرجت مني الفوريفر. ها باش تكونوا معايا في الصوره الفوريفر. رايح الان نديرو التحديث ونشوفوا هاد الجهاز هذا يكمل حتى 2019. هاد الجهاز هذا نورمالمون البلاصه القديمه اللي كانت فيها عامين. هذا هو رايح الان نفوتوا له التحديث الاخير باذن الله ونجربوا معكم. فوالا خوتي رانا درنا تحديث، درنا تحديثات في اليو اس بي وملف القنوات خوتي كامل. هاد التحديثات رايح نقول لكم عليها، ديروها في راني رايح تصيبوا الرابط تاع هذه كومبلي اسفل الفيديو بالميديا فاير. راني غادي نجمعها وين رار، هاد لي ميزاجور كومبلي راها في وين رار. نتوما ديكومبريسيوها وتختاروا اللي راكم باغيين، كاين لانه شحال من واحد مازال ما فهمش الموقع الرسمي تاع التحميل. ما جو سي با، ولكن راح تسيبوا هادو كومبلي كيما راهم، تسيبوها في شي وين رار ديكومبريسيوها، وفيها كيما راكم تشوفوا فيها دو 1 دو 12 دو 14 دو 15 دو 16 و دو 17. وما نسيبوا رابط ملف رابط ملف القنوات وروابط اخرى باذن الله راح تبغى في الفيديو. وهذا كل شيء لكم خوتي جماعه الخير والمتتبعين تاعنا والمشتركين واللي سقساونا على هذا الجهاز هذا سواب سيرفر. رايح نشوفوا الحاله تاع هذا الجهاز هذا بالسيرفر. الان راهو ان 77 كما فيريفيتو معنا على المباشر. ما راش يفتح الان، ما راش يفتح الان ام سي سبور ني ان ني دو ني 3 ني 4 ني نيوز. فوالا رايح الان هاكيش ديروا تحديث شو اكسبانسيون، تمشيو الفيشي اللي راكم تحوسوا عليه. باغ اكزومبل انا راح نفوت لك دو 1 تكليكيو هكا وتخليوه يبدا التحديث من 1% حتى 100%. خوتي النصيحه اللي توجور نقولها في الفيديو تاعنا، ما تخربوا في حتى اي شيء لا كوموند لا في جهاز، ما تقربولوش، ما تنحيوش اليو اس بي منه، خليوه حتى يكتب يدير بوت اون يولي يشعل، بوت اون يولي يشعل. هذا هي خطوات التحديث في هذا الجهاز هذا، لانه لو كان يطفى
راه هنا وقع في مشاكل ويلزمنا اللاودر ويلزمنا الدامب ونفوتو له تحديث بالبيسي وفيها مشكله ودور على اللاودر هو ماشي هو ليسونسيال. هذا هو بور ايفيتي كاع هاد لي بروبليم وباش ما نروحو حتى عند اي شخص حتى عند اي واحد. نديرو هاد الخطوات خوتي ونتبعوهم والجهاز تاعكم راح يشتغل بيان كوم يلفو. فوالا راح نكمل معاكم التحديث. فوالا خوتي كما راكم تشوفوا الجهاز هنا هو اشتغل، هو كاتب بوت، راح من بعد يكتب لنا اون ومن بعد يشتغل عادي. فوالا الجهاز تاعنا راهو اشتغل كما راكم تشوفوا، راهو بدو ان. نوريكم كيفاش نديروا له الويفي. قبل كل شيء خوتي باش ما نغلطوش باذن الله نشوفوا غير السويتش تاع الاخ تاعنا اللي جا لنا. فوالا نجيو نشوفوا الويفي كونيكتي راهو توجور تكليكيو عليه. انا بويسك راهو اونجستري لو مو باس راح يطلع اوتوماتيكمون. فوالا نتوما كيفاش ديروا يطلع لكم ان طابلو بور طابي لو مو باس، كتب لو مو باس تاعكم بعد توفي بلي كولار تحت سوا لو بوطون روج دير بها اوكي ولا بالبلو. من بعد راح يكتب لك لادريس اي بي بلي طلع كونيكتي افيك سوكسي بيان كوم الفو. هذا هو باش تتاكد باللي راهو كونيكتي. تجي هنايا ما تدخل لا يوتيوب لا والو، تكتب بارامتر، تكليكي على بارامتر اي بي وتشوف لادريس اي بي ديالك تاع المودم تاعك في الجهاز. هذا هو. رايح الان فيريفيو السيرفر نشوفو واش ينقص ولا قاعد كيما راه. نورمالمون يقعد كيما راه لانه هاد لاصيفي شويه القديمه. فوالا نديرو اكتيفي انترنت اف 111 توجور هذا السيستم هذا اف 111 مود دو لا ليست بيارت. هذا الكاشي هذا يجي كاشي. هذا لي مود تاع الديمو كاين توين بروتوكول، كاين بلوتوث، مود اس دي اس، كاين اكتيفي انترنت. هذا هو حنا نديرو اكتيفي انترنت باش يطلع لنا السيرفر في ليكسبونسيون ويقلع لنا. فوالا توجور غتطلع فيه 2 زون. انا مشيت سبور خوتي والو رايح نفوتو نوريكم كيفاش نفوتو على الليست باش ما نبقاش ندورو على القنوات. راني سجلت ديساك تاع السيد باش باش من بعد كيولي نبلاصيهم له اون ديريكت. فوالا نفس الطريقه تاع التحديث خوتي تبعوها، تمشيو للفيشي في واحد يكمل ونتابع معكم. فوالا بعد ما كتبنا افيك سوكسي يعني راني يقول لكم باللي كملت التحديث. فوالا كما راكم تشوفوا معايا بيان سبور. يعني خوتي يعني باش نكونوا الان ام سي سبور 1 ني 2 ني 3 ما راهمش مارش في سيرفر فور ايفر. رايح الان مباشره نديرو دو 17 ولا دو 16 باش نشوفوا معاكم. فوالا اكسبونسيون يو اس بي. نحوسو على الفيشي تاعنا. فوالا نديرو دو 17 مباشره باش ما do you want to update software database. نديرو وي خوتي كيما قلت لكم توجور فو با توشي في لا كوموند ني في الديمو، ما تخربوش في اليو اس بي. لا قدر الله خوتي في الجزائر راكو عارفين الضوء دي فوا يروح دي فوا يجي. جيسبر ما يروحش لانه نوقع في مشكل كيما قلت لكم تاع حوس على اللاودر الكابل ار اس ماشي كامل الناس عندها هادشي هذا. باش ما توقعوش في خلل خوتي هذا اللي نقولها لكم. يكمل الجهاز
ونباشرو ونشوفو باذن الله. ومام رايح نستاليو حتى الديكودور ب 12.5. الفريكونس الحالية تعرفوها كامل هي 11390 فيرتيكال، اللي فيها هذيك القناة كيبتيو، قناة المسيح المسيحية. هذيك هي اللي فيها الإشارة مليحة في 12.5 وتخدمنا. ونفيريفيو الحالة تاع الدونجل تاعو واش راهو يفتح الار ام سي سبور ولا لا، ونشوفو مام ستابيل، نشوفو اسكو راهو ستابل لي شان واحد اخرين كيما البين سبور. ومام راح نشوفو فيه اوت جارد والحالة تاعو. فوالا من بعد نشتغل الجهاز هذا كما راكم تشوفو باش تعرفوا بلي المود بلي راه 2.17 مباشرة نديرو F111. تطلع لكم هذه ديزاكتيفيتو، اكتيفي انترنت مانيوال سيرفر. هذا هو. نجيو هنا ندو سيرفر. فوالا ما راهوش كونيكتي، راح نفيريفيو لا كونيكسيون. نورمالمون يولي كونيكتي عادي. توجور خوتي نوريكم دي زاستوس ف مالغري راني نخدم بصح نورمالمون قلت شغل راكم تتبعوني باش نوريكم هاد لي زاستوس تاع تدخل، كيفاش تدخل الويفي، كيفاش تزيد اون شان ولا سا ديبون دي بلاصي اون شان. هاد لي تريك هادو سما انا توجور نهضر عليهم. فوالا دو سيرفر توجور قاعد فيه 2 يعني اللي اكتيفا قديم فيه 2 يعني رايح يقعد 2. لا سيري جديدة فيها 15 شهر، ماشي 13 شهر ولا فيها 11 شهر، فيها 15 شهر يعني عام و3 شهور. القنوات اسكو راهي تفتح ولا لا راح نشوفو معاكم على المباشر. السيرفر قلع ولكن ليشان جو بونس ما كانش ولا شي تغير. ورا المشكل الله اعلم. كونيكسيون راهي كاين. الكونيكسيون كاين. وين باش تعرفوا بلي كونيكسيون كاين اليوتيوب راهو كاين. وليت ديزاكتيفيت و اكتيفيت لو سيرفر، وليت اكتيفيت و ديزاكتيفيتهم قنوات ترجعوا عادي. لي كانال سات كيما راكم تشوفوا RMC ديكوفرت، RMC سبور ما كان ولا خبر، لا صوت لا صورة لا اي شيء. بين سبور 1 2 3 راهي مارش. سكاي بوندسليغا اللي خوتي رانا في اسرا كما تعرفوا. اسرا اللي راها دازن هذا هو الحالة تاع الجهاز تاعنا. هيا خوتي نوريكم كيفاش باغ اكزومبل اجوتيو دازن ريغلاج فيت في. كما تعرفوا الفريكونس تاع دازن 12382 هوريزونتال. هذا هو. تشوفوا السينيال اللي يطلع مباشرة نديرو هنا شارج تي بي. خوتي كي تحوسوا على اون فريكونس توجور هنا لو ريشارج افونسي ديرو شارج تي بي، لانه لو كان تبدلوا ولا ديروا شارج ساتيليت رايح كلشي يتخلط لكم. ديرو توجور اللي يكون يحوس على اون فريكونس يدير هنا شارج تي بي، شارج تي بي، يكليكي اوكي، يدير سوبريمي اسك يعني القديمه، سوبريمي كلشي الفريكونس كاع لي شان بهاد الفريكونس سوبريمو دخل جديده. رايح نوريكم كيفاش مام هاد لي شان يتديبلاصاو. ساتيليت تختاروه باش ما يخرج لكمش مع لي ساتيليت، تكليكيو على
لو بوطون روج، هاي كيما راكم تشوفوا الغوج. من بعد ديبلاسي لو جروب، تبغي ترفد 2 3 4 5 بلو بوطون. هاي هنايا راكم تشوفوا فيها ديبلاسي لو جروب هاد بالبلو. من بعد تمشيو تحطوها وين راكم حابين نتوما. باغ اكزومبل انا نديرها هنايا ولا مور البين سبور باش ما فوالا. هاهي هنا دازن راهي فاتحة بالسيرفر. رايح نجرب معكم اوتبرد على السريع. ولا معكم على السريع اوتبرد قنوات فرنسية ماشي كامل، بين سبور ولا ماكس والو، ولا قنوات فرنسية فرونس 2 فرونس 3 فرونس 4. قنوات سويسرية اللي نفعتنا في لاكوب دو موند، تفرجنا فيها بدون تقطع بدون حتى اي شيء. القناه فوالا كيما راكم تشوفوا معنا راه نسيو كيما هاي عندك 11 سبور 1 2 3 4 قنوات البلجيكيه في اوتبرد راهم مارش. كانال بلس فوتبول بولوند ناقش شامبيونز ليغ. هذا اخوتي الكونيكسيون راهي تروح وتجي عندنا. فوالا كاين 1 و 2 بولوند، كاين هذه، كاين بولسات سبور حتى هي تنقل. رايح نشوفوا الان الديكودور في اوتبرد ومن بعد نوليو الاسرع. اوكي خوتي رايح ندير سينيال تاع 12.5 باذن الله ونكملوا الفيديو تاعنا. فوالا خوتي كما راكم تشوفوا سينيال 12.5 راهو بيان معانا بالفريكونس 11390. هذا هو خوتي الديكودور. هنايا خوتي في التونال كما راكم تشوفوا التونال هذه هي الخاصيه اللي داروها في دو 17. فوالا العفسه اللي داروها هو قلبوا غير التونال 1 و 2 سما تاع الديكودر ولا التونال 1 وتاع الاخر تاع الساتيليت لي زوت ساتيليت راه ولا 2. هنا نديرو اف 111 نديرو اس دي اس الومي. هنايا نقدروا دوز فيرغول سانك. هنايا كيما هاكا نورمالمون على سبيل انفو صفراء. هلا خوتي نورمالمون راهو تاكتيفا. العفسه خوتي واش ديرو تونال 1 تونال 2 ولكن مام الخيط انا قلبتهم لتحت في لي تونال وليت نيلسات اسرا اوتبرد درتهم على برا على داك تونال 2 و تونال ار ديتو للديكودر. هذه هي العفسه تسمى قلبناهم ما في الانستالاسيون الفو تقلبوهم. هذا هي العفسه خوتي. انا نورمالمون راح نوريكم بلي تاكتيفا.
البوطون جون انفو 4 اكتوبر 2020. هاد لا سيري خوتي تجي فيها عامين. ديرو ساتيليت، شوفوا معاكم اودبرد اللي راه انستالي. الفرق خوتي كما راكم تشوفوا الاس دي اس خوتي بكولور خضراء، يعني كومام صافو راهو يفتح. في اوتبرد كومام كاين لي شان في اوتبرد، تفرجوا عليهم تستمتعوا بهم خوتي. هذا هو. رايح الان نشوفوا اللي كثر عليها الهضره بزاف، وشحال من واحد يقول لك خو ما راهاش تفتح لي بالسيرفر، سيناها بالسيرفر بالدو دي سات ما فتحتش، بالدو ان ما فتحتش، بالان 70 ما فتحتش، الفوريفر ما يفتحش، ام سي سبور 1 2 3 4 ما فتحهم ليش كامل بهاد لا سيري هذه بهاد التحديثات. رايح الان ان شاء الله رايح نجرب بالديكودر اس دي اس كما وريتكم معايا على المباشر الان بلي درنا الديكودر وريتكم كيفاش صاليوه حتى هو. رايح الان نجرب لاسترا باذن الله ونشوفوا نجيو لاسترا نعدلو السينال تاعها. رانا رجعنا لاسترا خوتي، نعدلو جوج فوالا عدلنا سينيال. راهم كما راكم تشوفوا باللون اخضر عكس الفوريفر اللي كي يكونوا باللون اصفر. تي اف ان الكناصات خوتي. المانيبيولاسيون شويه روماركيتها بالاس دي اس شويه ثقيله راني شحال وانا ناسين ابويي. الكناصات كومام صافا راهم ستابل. سيري كلوب وشوايه ار ام سي ديكوفر خوتي. في الفوريفر كتمارش نورمالمون جربناها وكانت مارش ولا يهم. رايح فوالا. واخيرا ار ام سي سبور 1 2 3 راني نشوف فيها مغيرة اللون بالاس دي اس على جهاز 2500 هيبريد. واخيرا انا نشوفوها. يعني خوتي الاس دي اس تاع الار ام سي تاع 2500 هيبريد هو اللي يفتح الار ام سي سبور ماشي الفوريفر. الفوريفر كان متوقف شحال من خطره يقول لك هيا جات هيا راحت هيا جات هيا راحت. نتمنى من الفريق القائم على فوريفر يثبتوا الار ام سي سبور في السيرفر ديالهم باذن الله كما راهي ثابته، وراني نشوف فيها ثابته بالديكودر على حسب ما رانا نشوف. هذا هو الجهاز تاعنا خوتي بالاس دي اس لنهار 4 اكتوبر 2018. الفيديو تاعنا خوتي اللي شفناه معكم واللي فتنا على عدة دي زيتاب، كيفاش كونيكتيوها، كيفاش ديروا تحديث، كيفاش تفوتوا لا ليست، كيفاش ميم ديبلاسيو لي شان، كيفاش اجوتيو دي شان، كيفاش اكتيفيو ديكودور، كيفاش بزاف الامور. هذا هو الفيديو تاعنا لنهار اليوم 2500 جيو هيبريد بتحديثات مختلفه. كما قلت لكم خوتي اسفل الفيديو باذن الله راح تشوفوا رابط ملف وينرار فيه عده تحديثات على 2500، يعني تقدروا ترفدوه عندكم وتقرديوها اكوتي اون سي جامي بالك تحتاجوها بلو طار، تحتاجوا واحد الميزاجور تكون قديمه سا ديبون كاع واش يكون. راح تسيبوا ملف القنوات هذا باذن الله اللي راني خادمه غادي نزيد ميم موديفيه لانه فيه شفت فيه واحد الموديفيكاسيون الفو نديروها. راح تسيبوا رابط الملف تاع عدة ترددات القنوات الرياضيه راح تسيبوها حتى هو اسفل الفيديو. خوتي ما عليا غير نقول لكم نهاركم مبروك والفيديو يلحق باذن الله ان شاء الله. نهايه الاسبوع موفقه للجميع وبون ويكاند والسلام عليكم. وما تنساوش خوتي تابونيو معنا ليوصلكم كل جديد باذن الله. بالك غدوه ان شاء الله يكون لايف نحكيو فيه شويه مع بعض ونقول لكم السلام عليكم.